مشاهدينا الكرام في الاستوديو التحليلي اللي يصحبكم من خلاله الكباتن محمد عبيد حمدون وايضا خالد بيومي وعايض مبخوت. حمدون، كلمني بشكل سريع عن ما شفته في الشوط الاول. اعتقد انه تقدم مستحق لفريق الاتحاد في الشوط الاول، اذا استثنينا العشر دقائق الاولى اللي كان فيها الجزيره نوعا ما يلعب كره، ويمكن رغم ان الفرديه كانت طاغيه على فريق الجزيره، يمكن شفنا ان ميلسون هو اللعيب الوحيد اللي يحاول في المباراه. بعد الهدف الاول اللي سجله بيرغوين، اعتقد ان الاتحاد سيطر على المباراه الشوط بشكل كبير. تحس ان فريق الاتحاد فريق منظم في الخلف، وسط ملعب، في الهجوم، في الهجمات المرتده في اخطاء واضحه لفريق الجزيره، خاصه في الخط في توهان. انا اشوف ان الجزيره ما كان موجود في الشوط الاول، قلت لك اذا استثنينا العشر دقائق الاولى. الاتحاد مثل ما قلت لك فريق منظم، فريق يعرف كيف يلعب الكره، متى يسرع اللعب، متى يبطل اللعب، متى يعمل تحويلات. الغريبه ان بيرغوين كان في الجولين متروك بدون مراقبه، ما اخذ راحته. ايه، ولذلك شفنا ان الجزيره رغم ان الجزيره كان ممكن يخرج في الشوط الاول على الاقل تسجيل هدف من خلال الفرص اللي اتيحت لميلسون، ولكن شفنا ان فريق غير منظم دفاعيا، في وسط الملعب في توهان، في خط الهجوم في فرديه اكثر. ولذلك انا اعتقد ان الاتحاد رغم الغيابات الكبيره اللي فريق مميز. خالد بشكل سريع. يعني طبعا بنتكلم على 45 دقيقه، انا وجهه نظري شوط فردي جدا من الجزيره، ده الجزء الثاني شوط سيء هجوميا، خاصه الجبهه اليسرى في اضاعه الفرص، شوط بدون وسط ملعب، لا ميلون ولا كوليبالي شفتهم، شوط كمان الاخطاء الفرديه لمعظم اللعيبه وخاصه الباكين يمين والليفت، وكمان قلبين دفاع خاصه خليفه. الاتحاد فرقه على المستوى الخبرات ممتازه، على الشكل الجماعي اكثر من رائع، اثنين وسط ملعب كنا بنقول ان هم ممكن يكونوا نقطه سلبيه، لكن هم النقطه الايجابيه مع جناحين ممتازين في الدفاع وفي الهجوم، خاصه ديابي وكمان بيرغوين. عايض، اعتقد ابو نواف الامكانيات الفرديه هي اللي كانت حاضره يعني، وكانت الفوارق واضحه في امكانيات الفرديه لعيبه الاتحاد. يعني الحديث نتكلم تحديدا عن موسى ديابي، يتكلم عن برخواين. لو تشوفهم في الهدفين تحديدا الهدف الاول، شوف المجهود اللي عمله مثلا موسى ديابي وطريقه تعامل حتى بيرغوين في الهدف الاول. الهدف الثاني اللي سجل ايضا بيرغوين، كلها توضح لك نفس الفرص اتيحت مثلا للجزيره، لكن الامكانيات الفرديه اعلى صراحه. ابو نوف ما تلوم، ترى موسى ديابي في الدوري الانجليزي او بيرغوين لاعب بالمنتخب الهولندي ولاعب في ايندوفن، مبالغ كبيره ايضا حتى كاسعار لعيبه، لذلك الامكانيات الفرديه انا وجهه نظري هي اللي حسبت المباراه. الجزيره ما كان سيء بالسوء، لكن صحيح في اخطاء، لكن الفرص اللي صنعها الجزيره المفروض انها تكفي انك تسجل على الاقل هدف او هدفين حتى في الشوط الاول، لكن اعتقد الامكانيات الفرديه كانت اعلى بالنسبه للاتحاد. اوكي، يعني يمكن بنوضح حاله الشوط من خلال الحالات الفنيه اللي راح يتكلموا عنها الكباتن الموجودين. خالد بيومي، ببدا معاك باول حاله ونشوفها. هي طبعا حالتين او حاله مربوطه ببعضها. الحاله الاولى تنظيم الدفاع بالنسبه لفرقه الجزيره، لما يكون بيضغط من قدام ب 4-4-2 بفينيسيوس ببرونو اوليفيرا وسومين بانزا، عندك فينيسيوس مين على اليمين وميلسون على الشمال واربع مدافعين عليه، كانوا يقدروا بيتحكموا في رتم المباراه، بيتحكموا في مفاتيح لعب فرقه نادي الاتحاد. كان هنا قليل اخطاء. لما بيكون البلوك عالي بيبقى موجود من نص ملعب الاتحاد، بلوك من تحت بنشوفه موجود برضه ال 4-4-2 من نص الملعب، وده التنظيم الجيد اللي عمله فرقه الجزيره قبل حاله الهدف. حاله الهدف بتورينا ستوب يا جماعه، تورينا هنا طبعا محمد ربيع دخل جوه بدري جدا، الضغط بتاع كينيدو كان قليل. هني شطاره مهاجم ولا اخطاء مدافعين؟ انا اخطاء بالنسبه لي اخطاء دفاعيه بحته من كانيدو في الضغط على موسى ديابي، وفي دخول محمد ربيع للقلب، وعدم التنظيم الجيد من لعيبه نص الملعب خاصه ميلوني اللي عنده خبرات اكتر من كولوبالي. انا حمدون، انا اعتقد ابو نواف ان في خطا مشترك بين خليفه وبين روبن. يعني خليفه راح مع روبن في الحاله، ترك طبعا لاعب المهاجم. محمد ربيع اضطر انه يروح مع اللاعب المهاجم، وقفه. فريق مثل الجزيره ويترك لاعب مثل بيرغوين في هاي المساحه، وطبعا هو لاعب هداف استغل الوضع، ولذلك انا مثل ما قلت لك في اخطاء واضحه بالنسبه لفريق الجزيره في الخط الخلفي، وفي مهاره مهاجم. طبعا هاي يعني انا اشوفها مش اي لاعب ممكن يسجلها بهالطريقه صراحه، لانه هدف جميل وهدف صعب في نفس الوقت.
اوكي، هذه في حالات تختارها عايض اعتقد لخط دفاع الجزيره، صح؟ هي للاتحاد والجزيره بشكل أي. مشترك، هو أوكي. عن عمليه البناء. يعني شوف الاتحاد أوكي. ابو نواف لما يبني، هو هذا كان الشكل في معظم الشوط الاول تقريبا، هو هذا الشكل المباراه. ان الاتحاد لما تكون الكره معاه الجزيره يتراجع ل 4-4-2، الاتحاد يحاول يبني، لكن الاتحاد كان يرتكب اخطاء يمكن صراحة تستغرب منها. يعني سواء في البناء انه يلعب كور قصيرة وبالتالي ممكن تقطعها وتتحول، او انه ما يكون عندهم صبر كبير، وبالتالي الاتحاد كانوا يلعبون يعني في كورتين، كانت الكرة تتمرر بين لعيبة الاتحاد وينهونها بكرة طويلة مثلا ما لها داعي، او ينهونها مثلا بتمريرة في الاوت. الجزيرة انا اعتقد ليش انا ما اخذ اللقطات هذه منهم، الحالة هذه هي الحل بالنسبة للجزيرة في حالات كثير. انا ما اتكلم فيها عن الاتحاد، الجزيرة لو ركز في مثل الحالة هذه وكيف انه لما يقطع، شوف الكرة هذه كيف الاتحاد لعبها برا، في حالات كثير تكررت قريب من الحالة هذه، يبنون ويمررون خطأ. التمرير الخطأ الأهم بالنسبة للجزيرة أنك أنت كلاعب من الجزيرة تقطع الكرة وتتحول بالشكل السليم، وترى صارت بنواف. شوف اللقطة هذه اللي أتكلم عليها، هذا هو أفضل حل للجزيرة، أنك أنت تعطي الاتحاد فرصة تخليه يلعب. شوف المشهد ترى كان 4-3 تقريبا، اللي قبل المباراة نتكلم أنه برجوين وحسام عوار والنصيري وديابي ما يرجعون في التحول، فبالتالي انت تفقد 4 من الاتحاد. هذا المشهد اللي كنا نشوفه انا بالنسبه لي افضل سيناريو الجزيره انه يسجل، وصنعوا كثير. وللاسف انه عن طريق مايلسون، كانت تحتاج احيانا تحول تجرب تشوف مثلا ميلو، تشوف برونو، خاصه برونو اعتقد لو يطلع على اليمين ممكن على الطرف اليمين وميلو يميل اكثر انه تحت المهاجم. بعتقد الجزيرة ممكن يرجع إذا بداية الشوط الثاني الجزيرة قدر إن شاء الله إنه يستغل فرصة من الفرص هذه، بس لازم يكون عنده صبر. ما يعني 2-0 إنك تندفع وتخلي لاعب مثل موسى ديابي أو بيرجوين أو النصيري يمكن مع حسام عوار ممكن يسجلون عليك هدف ثالث.